وهنا البنات راني طلعت اختي، هزيت البنات بجلابتي وقصدت اختي المدينة. صافي البنات هنا راني غاده كنصور لكم شوية هكا في الطريق باش تشوفوا اختي معايا الاجواء. الصراحة البنات الدنيا زوينة في حق الله. اللي كيقدر هكا، اللي كيكونوا كما كنقولوا جناحو خفافين وكاين كيفاش يدير يخرجوا البنات. ماشي بالضرورة تكون الفلوس وتكون زعما داكشي خصنا نمشيو للريستورات والقهاوي الغاليين. راه شوفوا البنات، راه شتي تمشي غير الجريدة وتجلسي وتنفسي فيها انت ووليداتك ويعجبك، واخا تشري غير درهم ديال الزريعه. السعادة البنات والله ما عمرها ما كانت بالفلوس. الفلوس واحد الوسيلة ديال العيش. انا كنقول يا ربي حبيبي ترزقني رزيق على قد الحال، رزيق اللي نكون انا معيشة به وليداتي، مقرياهم موكلاهم مشرباهم. والله البنات ما كنطمع بشي حاجة اللي انني ما عرفت شنو ندير، بالعكس انا طموحاتي واحلامي بساطين. باغا رزيق باش نكون مع هاد الوليدات، باغا نوفر ليهم المعيشة ديالهم، باغا نتقاتل مع الوقت. الحمد لله حتى هادشي البنات اللي كنمر انا به راه كنتاجر عليه. حتى هاد الطيحات والنوضات اللي كنطيح انا ونوض على وليداتي ربي راه كيشوف فيا. حتى هاد التماره اللي كنضربوا على وليداتنا ربي راه كيشوف فينا. اي حاجة البنات كنكونوا كنديروها على قبل وليداتنا وبما يرضي الله ربي راه كيأجرنا، واكيد واحد النهاريات غيفاجئها علينا الله، واكيد واحد النهاريات غيرزقنا ربي رزيق باش نكونوا مع دوك الوليدات. غيجي واحد النهاريات غيعوضنا ربي في دوك الوليدات. الحمد لله انا هادشي هذا هو نصيبي في الدنيا. انا ما عمرني ما طلع لي الدم ولا كنضعف ضروري، كنبكي كنعيا، ولكن كيبقى الامل ديالي في الدنيا من بعد رضا الله سبحانه وتعالى عليا هو دوك الوليدات. لحقاش انا كما كنقولوا انا المصباح ديال الدنيا ديالهم، حيت هما باقي ما كيعرفوش، مازالين صغار، مازال خصهم بزاف ديال الحوايج. كنطلب من الله يعطيني الصبر ويعطيني الصحيحة ويرزقني ربي الصبر ثم الصبر ثم الصبر باش نكون مع دوك الوليدات ونكبرهم اختي ونوصلهم لداكشي اللي كنتمنى في خاطري، وداكشي اللي ما وصلتلوش انا واللي ما قديتش انني نكون فيه انا. كنتمنى من الله ربي يعاونني باش نوفروا لدوك الوليدات يا ربي الحبيب. كنوريكم البنات هنا الدنيا زوينة يا البنات، هنا راه شي 6 ديال العشية ولكن الدنيا غزاله يا اختي. وانا ما كنخرجش الصراحة، وشحال عرفتي شحال من حاجة تبدلات البنات، والله ما عرفت انا الهديم ما عرفتوش نهائيا البنات. عرفتي من فوقاش ما مشيتش انا الهديم، راه عرفتي شحال مده هادي ما مشيتش البنات. تبارك الله الدنيا تنقات ولا داكشي فن، والبلاصه فين كانوا البنات دوك الفراشة ديال السكاكين البنات مكناس خلاص راه غيعرفوها، ما بقاو لا فراشه لا حتى شي حاجة، داكشي غير في الحوانت ومتيول ومقاد. وانا راه ما مشيتش للهديم ملي كانوا فيه الفراشة ديال السكاكين قبل ما يصلحوه على قبل، وانا بحال اللي عطفات عليا الشمعة تقولي كاع ما ساكنة هنا. زعما اش غادي نقول لكم البنات، الحمد لله اللهم لك الحمد. وهنا البنات وصلنا اختي للساحه ديال الهديم اللي غنية عن التعريف، اللي كيعرفوها اختي المكانسه واللي من غير مكانسه هي هذه مدينة. عمرني البنات ما صورت انايا هنا، سبحان الله العظيم. كاع الناس اللي كيكونوا ساكنين في شي مدينة ما كيتصوروا لا بالاثاث ديالها ولا بداكشي اللي كيتصوروا الناس كيشقاو عليه من بلاد لبلاد. انا والله البنات ما عمرني ما تصورت في الهديم نهائيا، رغم ان داكشي اختي عندنا زوين وكاين ما يتشاف البنات. الصراحة خص بنادم غيخرج، خصنا اختي شوية ديال الفلوس باش نخرجوا. عرفتي الدنيا عامرة البنات، راه دابا 5 د العشية، الشمس اختي باقا مطنطنه، ولكن الناس خارجين الصراحة خارجين اختي. هانتوما معايا نمشيو اختي نصور لكم شوية ثاني لداخل. عرفتي الدنيا غزاله البنات، شوفوا هاد الساحة كي كانت. انا ما جيتش قلت لكم ما جيتش لهديما البنات، راه مده هادي هادشي تبدل عليا وتبدل عليا اختي لهيت، ما عرفت منين نمشي ولا منين نجي. الدنيا تنقات ولا داكشي غزال الصراحة ديال الله زوين، يستاهل ان بنادم يخرج وليداتو ليه ويتنفس حتى هو فيه. داكشي اختي ولا زوين، ما كنخرجش انا كاع البنات والله ما كنخرج. عرفتي انا الهديم ما جيتلوش واقيلا ملي كان قبل ما يصلحوه. شوفوا كي ولا اتساع وحيدوا هذوك الفراشة اللي كانوا، فهمتي ولا داكشي فن. مشى كلشي صندالة عندي كتزلق دابا، واش هزا طراميه من السما. داكشي زوين. البواز كاين، خصنا عافين نصدو. الله يخليك اختي داكشي زوين وتنقى وكبر الصراحة. دوك الفراشة زوينين وخايبين بيني وبينكم، حتى ترزقوا الله، الله يسهل عليهم مساكن والله يرزقهم ربي حبيبي من حيث لا يحتسبون. ولكن في نفس الوقت كيزاحموا الطريق، ما كتلقاي اختي منين دوزي. واحد النهار في هاد البلاصة اللي طاحت ليا بنتي، بغيت انا زعما لقيت منين ندوز ليها، يعني كنت باقا صغيرة، طاحت ليا هنا، بغيت انا الدريه ما خلوني ندوز، هي خلينا نزل هذيك مشروكه والو. داكشي زويون صراحة الله. نشوفوا هاد الصويكات. السلام عليكم. الصويكات زوينين. شحال؟ عطية 80 ونص. شحال دير فيه؟ تليفوني. دابا فين ما مشيتي عينك كتحير، اي بلاصة كنبغي نشري فيها الحاجة. انا بعدا هبيله، انا ما كرهتش كون معاه ناخذ منه 3 5. صافي البنات، هنا ضربتكم دويره كنوريكم اختي داكشي ديال العرايسات. الله يسهل على البنات اللي مادين يديهم اختي للحنه، والبنات اللي كيتمناو الذرية كنقول لكم الله يسخر لكم الامور يا ربي الحبيب، وترزقكم الذرية الصالحة. البنات داكشي غزال، داكشي ديال النفيسة وديال العرايسات هكا. كنقول لك اختي الله يجعل سعدك يكون احسن منك يا ربي حبيبي. البنيات اللي مادين يديهم للحنه، ويسخر لك اختي ربي في الزوج الصالح اختي، والزوج الحنون، الزوج اللي كيخاف الله. ديما البنات اختاروا الراجل اللي كيكون كيخاف الله، راه واخا يدير اللي دار مهم كيبقى خوفه ما بين الله، ما غاديش يتعدى عليك، وما غاديش يتكرفس عليك، وما غاديش يسمح في ولادو، وما غاديش بزاف ديال الحوايج. البنات كنقول لكم الله ييسر لكم الامور والله يسهل عليكم. هنا اختي راه ضاربه عليكم دويره هكا هابطة اختي. خلاص بنات مكناس راه غيعرفوا، هابطة اختي الباب جديد هكا كنشوف، راكم عارفين البلايص هكا ديال الثلالج وديال سميتو البنات باب جديد. الصراحة الله كما كنقولوا غضبي ورضاي، كلشي فيه الحوايج ديال الجملة، تلالج، كلشي الحمد لله كاين. خص اختي خص بنادم غير يخرج، وكما كنقولوا بالقليل، ماشي ضروري يكون البنات الكثير، راه الكثير كيجي مع الوقت. البنات نضرب عند مول الثلالج هاد التليليجه هادي الا كتبها ربي نوريها لكم من الداخل ونضرب لكم دورانيت في المحل. انت اختي زوينة يا البنات، زوينة صراحة الله الله البنات الحمد لله، اللهم لك الحمد، ربي ما كيخيب حتى واحد. هذا مول هذا المحل مرته متتبعه مسكينه ديالي، وهي اللي تواصلت معايا وقالت لي مسكينه شوفي سيري شوفي شنو خصك، وانا غادي نهضر مع راجلي، وبقاي ديري معاه شوية بشوية حتى تكملي ديك التليليجه، والله يسخر لك الامور. صراحة الله الحمد لله. باش كنقول لكم البنات هاد اليوتيوب لقاني بناس مزيانين، ولقاني بناس كبار تبارك الله، لقاني بناس كي الحمد لله، اللهم لك الحمد يا ربي. والله العظيم البنات الا فرحانة، ومن الفرحة ديالي شاده لي البكيه. هبيله اختي، هبيله ما ديش عليا. المهم مسكينه راه هذا بحد ذاته البنات عطيان عطاتها ليا الله يعطيها الخير. قالت لي مسكينه شدي شوفي شنو بغيتي وعزلي الحاجة اللي تقدي عليها. قالت لي مسكينه وانا غادي نتواصل مع الزوج ديالي. ودابا ملي جيت مسكينه صونات عليه وقالت له راه واحد السيدة غتجي من الطرف ديالي ندير معاها زعما دير معاها كما كنقولوا مزيان. وشفت اختي تليليجه ودار معايا مسكين كل شهر غنجيب له واحد النصيب وغيعطيها ليا البنات نديها. شي في هذا الوقت اللي عطاك البنات اللي عطاك واخا بالفلوس والله القسم الا صافي راه تعامل معاك التعامل شي حاجة فوق. الله يجازيها بخير والله يشوفها لها في ديك الدار ان شاء الله يا ربي. اختي ديال تليليج الا كتب الله غدا ان شاء الله عادي يجيبوها ليا الا طور ربي في العمر، وكانت من النصيب ديالي ومن المكتب ديالي. ها انت اختي هنا راه داير الثلج داير الماء جامد، تليجه من التحت كبيرة تبارك الله وكلها زاج اختي. شوفي شوفي داكشي زوين البنات والله القسم الا فرحانة واحد الفرحة. يا ربي تكمل فرحتي وتكمل فرحه اي وحده كتمنى انها دير شي حاجة في دويرتها ولا دير شي حاجة لوليداتها. الله يسهل امركم البنات والله يرزقكم حتى نتوما يا ربي الحبيب. اليوتيوب اختي زوين زوين، لقاني بناس زويونه، لقاني اختي بعائله، لقاني بخواتاتي كي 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 كيلتمسوا العذر للظروف ديالي. ها انت اختي عنده كل شيء تبارك الله ما شاء الله. الماكن الثلاج ها نتوما البنات شوفوا الثلاج شحال زوينين وسميتو شوفوا تبارك الله. والماكينة الصابون ها نتوما انا ندوز لكم اختي نضرب لكم دويره هنا شوفوا تبارك الله. وتليف زات داكشي غزال البنات الصراحة. ها نتوما الثلاج تبارك الله، الفرافر كلشي تبارك الله عنده. هادو البنات الثلاج ديال جوج بيبان، ها نتوما ديال جوج بيبان، شي زويون صراحة عنده. واهم حاجة البنات التعامل اختي، التعامل كيغلب اي حاجة. وانا ما نكذبش عليكم قلبي اختي زوين والحمد لله وربي كيعوضني، اللهم لك الحمد البنات. اي حاجة كنقولها لكم ديما، كنقول لكم اي حاجة كنديرها في داري الحمد لله كنديرها بمثابره وكنديرها بتماره وكنديرها بزاف ديال الحوايج، وربي حبيبي ما خيبنيش، اللهم لك الحمد. هاد الثلاجة ما كنت حانة ما كنت ظانه بها البنات، ما نكذبش عليكم، كنت كنقول صافي انا كندير خضرتي لتحت واخا الفريغو ما خدامش، ما دابا حبس ما خدام حتى شي حاجة، قلت صافي خليني هكا كندير هكا الماء عند جارتي مرة مرة، المهم ومديبانيه بها حتى يسهل سيدي ربي. المهم اهم حاجة كنحشي دوك الماء لتحت البنات خدامه، ولكن الفريغو ما كيجمدش، صافي قلت نديباني بها تيسهل الله. سبحان الله الحاجة اللي كتكون لكم في المكتبة البنات ربي كيدير لها اسباب وكيدير لها طرقان. حتى كيجيني تليفون، هزت مسكينه النمرة ديالي من سميتو وقالت لي مسكينه سيري وشوفي اللي تناسبك وما تقوليش لا بزاف ولا هذا، شوفي اللي تناسبك واللي تقدي عليها وانا غادي نهضر معاه، وديك الساعة توكلي على الله. والحمد لله اللهم لك الحمد. بصراحة انا في الاول ما صدقتش، كنت كنقول زعما خصني تكون هذا الساعة، اللهم لك الحمد. كاين بنات الناس وكاين ولاد الناس، والله البنات الدنيا باقي فيها الخير الحمد لله. ويكون غير قلبك زوين وتكون نيتك صافية وتكوني كتبغي الخير لواحد اخر، والله ربي ما يخيبكم البنات، والله ما يخيبكم. والحمد لله خير دليل، ها نتوما كتشوفوا على عينيكم، اللهم لك الحمد. تفاهمت مع السيد مسكين، ما عطيت صراحة لا تسبيق البنات لا شي حاجة، والله ما عطيت شي درهم. عاد غادي نمشي نشوف هذيك الثلاجة نخرجها، واخا تجيب لي غير 500 درهم، وكما كنقولوا سهلة اختي بفراقها، سهلة بفراقها صافي. وغادي نجي نعطيه داكشي اللي درت وندير معاه كل شهير هكا اللي وفرته البنات، الا جاب ربي شي رزيق، ونبقى نعطيه بشوية بشوية حتى نكملها ان شاء الله. يا هادي اختي، يا هادي لاله مسعوده، خصني ندير لها شي سميه زينة، خصني ندير لها شي قصعه بورماشه البنات. ايوا هذا اللي كاين البنات. صافي البنات هنا راه كنا شفت الثلاجة اختي وراجعه في حالاتي. هنا راه دزت لقيت هاد القريده البنات، وشحال ضحكت وشحال ضحكت. كنقول لها كيصوريني، قلت لها شوفي كتب لي ربي نصور غير انا والقرد، مع دارت لي المقطع البنات مشروك مع القرد، قلت لها ما حشمتيش. ايوا صافي البنات هنا صورنا داك الشويه، صورنا. انا ما عمرني البنات ما تصورت في الهديم نهائيا، اول مرة كنتصور في الهديم. شوفي اختي صلحوا هادشي ردوه فن، ما جيتش لو انا ملي كنقول غالي اجور، ويلي استغفر الله العظيم. واش يقول لك شي واحد انا بنت مكناس، ويلي استغفر الله براني على مدينتي. شوفوا عباد الله، شوفوا الناس راه صلحوا الدنيا وانا ما جايبه حتى حاجة. والله ما جيت انا لهاد البلاصة ملي كان فيها هذاك المعرض ديال الزليج ولا ما عرفت ديالاش. شوفوا تبارك الله كي رجعت الدنيا اختي غزاله، ما داني نسافر انايا نقعد ندور في مدينتي. ها انت راه الحوانت من لهيه دوك المحلات، وانا قعدت غابنا راسي. الضبابه طاحت لي على وجهي، ويلي يا كنزه وما كيهبيله والله. الا هنا تحسي راسك بحال في الرباط، في هاد البليصه انا في الرباط، غنزيد شي شوية ليها نلقى راسي في مكناس. المهم عندنا الفصول حنايا ب7، واش كاين 7 ولا ما 5. المهم دوك الفصول كاملين كندوزو فيهم في نهار واحد. بسم الله توكلنا على الله. بلا ما قصرتي هادشي تجي ها واحد كاين. ماما شحال هاد الثلاجة اللي شريتي؟ ماما واش دايرة؟ الثلاجة بحال دخلتي لطيفة فيها من هنا باب ومن هنا باب. بحال دخلت لطيفة ولا ما كانش بحال اللي دخلت لطيفة تبادلوا. نشوفوا معاها راه تبادل معاها. شي غيطلع الفوق. وشنو بغيتي؟ ما نحلش الكرتونه من هنا ونديرها ونحزها فرقي هكا. هكا. واش؟ باش ندير هذاك سميتو. شديها اريش هكا، شديها هكا. 1 2 3. بسم الله بسم الله. unboxing. unboxing. زيدي لهنا حيت مكاليه مع البلاكار. لا ما مكالياش. 1. اريدي موس اريش. موس بيجي ولا مجرطيني موس. ديري pause. ها هو لا صافي نمشي هذاك. لا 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 القهوة يلا دابا عاد بسم الله. صافي ما كاينش ماشي مشكل. ورا بركتو. بغيت نطير عليها خلاص. ويلي ما شفتنيش. عمو ديما كتسحب لي كارطون هنايا قاصح. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. جربي سيري سيري جربي سيري سيري. لا جربي سيري نخرج الصالون. هاد الكارطون فرشنا بلاطة واحد العام واحد العام. هاد الكارطون هو اللي هزنا من الأرض. كبير. بسم الله. ماما والله تفحص خاتي لا تفحص. هلا هلا ماما. هاي صحيح. لا تفحص. Oh my God. قلت لي فيها جوج بيبان. ايوا ها هما جوج بيبان، ها واحد ها جوج. اش بغيتي؟ بغيت انا هكا. لا هي نيت هي اللي كانت خدامه. تقرا فيها. وصافي. عين عين انا ديك عين. ايه الكتاب ديالها. ما عارفني امي. اويلي على ماما. اش تقلب؟ طبله صغيرة عليها. زيدي جريها راه باقا ما حاسمة. ها السلام على رسول الله. زغرتي بنيتي. ها هي اختي لاله مبروكه، ها هي اختي سعدي وفرحي، ها هي البنات اللي جيتي. غنحل لكم اختي الثلاجة تشوفوها. هنا رانا عاد شعلتها البنات الصباح. بسم الله بسم الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله اختي بسم الله ما شاء الله. عندكم تقولوش ما شاء الله. شوفوا البنات اللي جا كي كتجي غزاله غزاله غزاله، فرحانة بها واحد الفرحة يا البنات. ما نقومش شوفوا معينين حتى هي فرحانة فيها البنات. هذا المجير هذا بسم الله، هذا المجير هذا ما عرفتش البنات واش كيكون. قالت لي جارتي راه كيكون شي بحال الفريكو شي شوية فيه امام البرد كيكون فيه البرودة زايدة. المهم فيها هذا المجير البنات بحال بالنسبة للخبز وهذا. وفيها البنات هاد جوج طاجيرات ديال الزاج، فيهم الزاج البنات من هنايا. شوفوا راه حيت يلاه شعلت عاد كتجمع البرودة امام. وفيها البنات هاد المجير، المجر كبير تبارك الله قدو قداش البنات. فيه هاد اللعيبة هذه هكا باش كتسدي النفس ولا كتخليها هكا الخضرة كتنفس. ها انتم البنات انا راه تضحكوا عليا البنات. انا راه البارح ملي جيتها بالليل وبالليل مسحتها ورجعت فيها الشباكي ورجعت فيها هادشي هذا كامل حتى الصباح عاد باش شعلتها. وها المجير ديالها البنات كيجي اختي المجير ديالها هكا في هاد البليصه هذه كديري فيها البيض امام. ودرت هنايا خلاص داك الشيء اللي السيرويات هكذا وداك الشيء اللي عندي اللي كانت عندي في ثلاجتي الاخرى. وفيها هذه البنات ديال القريعات ديال الماء. غنوريكم الفريغو. انا راه هبطت داك الشيء اللي عطيت لجارتي دارتو لي في الفريغو. شوفوا اختي شوفوا اختي، واخيرا كيخرج عندي الباخ. واخيرا اختي الفريغو ديالي ما غادي يخسر ليا حتى شي حاجة، حيت البنات كنت مكرفصه الصراحة. الله الفريغو كبير البنات والله الا لا كبير. ها انتم البنات كي كيبان لكم. وفيه هاد البليصه هذه البنات ديال هذه باش تحكمي في البرودة. وفيه حتى هو هاد الزاجه هذه. ها انتم البنات فيها مدرج من هنايا شحال كتحط الميكا ما كتلصقلكش في الفريغو كلها. وفيه جوج مجيرات البنات، فيه هاد المجير هذا وفيه هاد المجير هكا تحطي شي حاجة. المهم اختي الثلاجة فنه فنه فنه. عيني اوريجه، عيني بنيتي، عيني عيني اريج، عيني اريج. ها انتم البنات اللي جا كي. المهم نسد الفريغو غنوريكم حتى اللون ديالها ونوريكم سميتها اختي. اللوين ديالها البنات خديتو في ال gris صراحة، كنشاوتي في الثلاجة في ال gris. لا ال gris بنيتي هذا. وها انتم البنات الثلاجة فرحانة اختي بها. والله يرزق كل وحده الفرحة اللي كتمناها في خاطرها، وحتى هي والله يرزقها داكشي اللي كتنوي تشريه لدويرتها. الله يكمل عليكم البنات كاملين بالخير. ها هو قالت لكم اريج واحد القليب، ها هو رسمته لكم هنايا ديالكم. غنوريكم البنات اللي جا. عيني اوريجه، ها انتم اختي، ها انتم اختي فرحتي قد الدنيا. شوفي اختي، شوفي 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 اختي، عاد الفرحة وتنسيك كاع هموم الدنيا وتنسيك تماره وتنسيك الكريدي وتنسيك الحزه وتنسيك كلشي. وهنا البنات بغيت نوريكم الثلاجة ما فيهاش بحال اللي كانت عندي. كانت عندي هنا البنات فيها واحد الشبكة هذه سطحية هكا لاصقه. ها انتم اختي اللي جيتي الحمد لله على قد ديال البنات انا ووليداتي قاداني ووافياني. المهم هي هادشي اللي كنت باغا انا. هنايا البنات درت البانيني ديالي اللي كنت دايرة فوق تليفزيون ورجعت عليها هاد الزويف ديالها، ودرت دوك الحبيقات البنات دوك الوريدات تماكين. المهم اختي تليفزيون هي هادي عاجباني اختي وفرحانه بها الحمد لله والشكر لله. اللهم لك الحمد يا ربي الحبيب، حمدتك وشكرتك انت كتيسر ليا العباد ديالك. اللي كيساعدوني في بزاف ديال الحوايج البنات. راه باش كنقول لكم الحوايج راه فيهم الايجابيات وفيهم السلبيات، الحمد لله لحد الساعة اللهم لك الحمد مطيحني في ناس اللي قلبهم زوين ونيتهم صافية وقلبهم كبير البنات. صافية البنات، وتقبت هاد ال rallonge حطيته هنايا باش نحط، انا ما شديتش العبار، كنحق عليا البنات نديرو هنا وانا درتو هنايا معليش باش ندير فيه الثلاجة، وحتى الا بغيت هكا نخدم بال micro-ondes ولا شي حاجة تكون جاني ال prise قريب. ايوا هانتوما اختي شوفوا مبروكتي، شوفوا البنات ثلاجتي وباركوا ليا وقولوا لي مبروك عليك كنزه. الله يسهل امركم يا ربي. يعني ندور لكم اختي دابا الكاميرا نهضر معاكم اختي الكاميرا تشوفوني، شوفوا السعادة اختي على وجهي، شوفوا السعادة كي باينة عليا. بغيت نقول لكم شكرا والله يخطيكم عليا يا اعز الناس، يا خواتاتي الزويونات، يا خواتاتي الغاليات، وصحاباتي اختي الفنات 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 اللي كيبغيوني وكيبغيو ليا الخير وكيدعاو معايا في ظهر الغيب، اللي كيطلبوا المساعدة ليا من قنوات كبارين وصغارين وانا ما كايناش. كنقول لك يا ربي حبيبي رزقك اضعاف فرحتي انا الاضعاف ديالها، يا ربي تسهل عليكم الامور وتعطيكم ربي ما كتنويو في خاطركم، ويرزقكم ربي داكشي اللي في قلبكم، وعارفه قلبكم زوين وقلبكم بيض وقلبكم صافي وكتبغيو الخير لاي واحد. يا ربي حبيبي تعطيكم داكشي اللي كتنويو في خاطركم البنات. بغيت نقول للاخت الكريمة الله يبارك لك اختي في رزيقك وفي رزيق وليداتك وفي عمرك اختي وفي عمر وليداتك، ويسهل عليك ويعطيك ربي ما ناوية في خاطرك كما فتحتي لي هذا الباب وكما حيدتي عليا هذا الجبل. كنقول لك يا اختي الله يخلفهم لك بالعشرات يا ربي الحبيب. راه هذه مساعدة كبيرة ما نكذبش عليكم البنات، اللي ما كنت كنقول انا من المستحيل حاليا كنت كنقول من المستحيل انني نديرها البنات، لحقاش مضغوطه شي شوية وعندي بزاف ديال الالتزامات ما نكذبش عليكم، متبوعه بدخول مدرسي، متبوعه بزاف ديال الحوايج، متبوعه تبارك الله ما شاء الله 3 ديال الوليدات، يعني عندي واحد الحوايج اللي خصني انا هما الاولين، عاد من موراها نشوف شحال من حاجة. واخا الثلاجة البنات راه من الاساسيات ديال الدار، ولكن راه شافني الله اختي، ها ما جوج يدين اختي اللي عندي، السما راها فوق الارض حنا فيها الحمد لله، اللهم لك الحمد. لا تضيقها على شي مسلم، والله يضوي حياتكم كما ضويتوها ليا البنات. الحمد لله رزقني ربي بزاف ديال الخواتات، عائلة قداش اختي، يا ربي حبيبي تخليكم ليا وتعطيكم ما ناويين في خاطركم البنات. واخا نعيا ما نقول لكم شكرا ونقول لكم الله يجازيكم بخير، والله داكشي اللي كنحس به من جهتكم لا ربي بوحدو اللي كيعلم به. عارفاكم غتفرحوا معايا وعارفاكم غتدعاو معايا وعارفه غيعجبكم الحال وغتفرحوا معايا، حيت نتوما شوفوا اختي نتوما راه دابا وليتو بحالي، كتفرحوا معايا وتبكيو معايا وتضحكوا معايا. اي حاجة كنشاركها معاكم كنلقى نفس داكشي اللي كنحس به انا، كتبادلوني نفس الشعور. كنقول لكم الله يسهل عليكم والله يزيدكم حتى نتوما فرحه في فرحه، والله يعطيكم ربي ما ناويين في خاطركم. وكنقول لك اختي شكرا، الله يجازيك بالخير، وما تنساوش البنات دعاو مع هاد السيدة الله يعطيها ما ناوية في خاطرها، والله يرزقك اختي قصر في الجنة ويصلح لك وليداتك اختي ويعاونك عليهم حتى انت ويعطيك ربي ما ناوية في خاطرك. راه واخا نعيا ما نشكر البنات، واخا نعيا ما راه ما نوفيش داكشي اللي كنحس به. كنقول لكم الله يخطيكم عليا البنات والله يسهل امركم. كيبقى هذا هو الفيديو ديال هذا النهار هذا. عارفاكم اختي غتفرحوا معايا، عارفاكم غتدعاو معايا، عارفه قلبكم اختي زوين وقلبكم بيض. كنقول لكم الله يخطيكم عليا البنات والله يسهل امركم، وشكرا لكم بزاف والله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين. الفيديو ديال هذا النهار عبارة على فرحه اختي ديال ثلاجتي، فرحه اختي ديال ثلاجتي. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو. ما تنساونيش البنات من اللايكات ديالكم، كومونتيراتكم اللي كيهموني بطبيعة الحال بزاف اختي، بزاف بزاف بزاف. نتمنى من الله القادم كما كنقولوا يكون اجمل. ودابا اختي هرمون السعادة عندي راسنا، دابا راني هرمون السعادة عندي راس طالع. الطاقة الايجابية اختي، نبقى نشارك معكم اليوميات ديالي البساطين اللي عمرنا اختي حب، وعارفاكم كيعجبوكم نتوما فيديوهاتي. كنتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو هذا. شكرا لكم بزاف وتهلاو في راسكم البنات. الفيديو الجاي ان شاء الله، والله يخطيكم عليا.